انسوا كل وصفات التفتيح اللي جربتوها قبل كده، النتيجة المرة دي هتبهركم من أول ثانية. النهاردة جايبة ليكم الخلاصة، تجربة مكونات طبيعية موجودة في كل بيت وكمان مش تقليدية. دي قنبلة التفتيح في توحيد لون البشرة وبتشيل التسبغات وكمان بتخلي بشرتك حرفيا منورة، هتغير بشرتك 180 درجة. ركزي معايا في كل تفاصيل علشان بجد الوصفة دي لو انت ما عملتهاش هتندمي ندم عمرك. لو لسه مش متابعيني تابعيني عشان هتستفادي مني كتير، وشير الفيديو لاصحابكم. وهي كوباية صغيرة، وهاضيف في الكوباية دي معلقة كبيرة من الحليب. الحليب بتاعنا من الحاجات المفيدة جدًا، أولًا فيها حمض اللاكتيك، وكمان مفيد جدًا للبشرة، بيفتح البقع العنيدة اللي بتبقى في بشرتِك، كمان بيوحّد لون البشرة. هاضيف عليها عصرة بسيطة من عصير الليمون، تمام؟ هنحاول كده نعصر يعني نُص معلقة من عصير الليمون، تمام؟ تمام كده. عصير الليمون من الحاجات المفيدة جدًا اللي بتفتح البقع، التسبغات، الكلف، النمش، بيوحّد لون البشرة. طبعًا هنا أنا عايزة أقول لِك إن الحليب اللي إحنا حطيناه بُصّوا بيتقل معايا، فأنا هنا هاسيب القمر ده لحد أمّا يتخمّر مع بعضه كده، وهاركنه على جنب لغاية أمّا أقول لِك هنستخدمه في إيه بالضبط وهنعمل بيه إيه بالضبط، لإن ده من الحاجات القوية اللي بجد هتخلّي بشرتِك تتغيّر أو هتتنقل في حتّة تانية خالص. فأنا هاركن ده شوية كده على جنب على أمّا أقول لِك هنعمل بيه إيه. هاجيب معايا هنا بقى طبق، في الطبق ده هاضيف معايا معلقة كده مليانة من الشوفان. طبعًا كلنا عارفين الشوفان قد إيه مفتح قوي جدًا، وبيوحّد لون البشرة، وبيصفّي البشرة جدًا من أي مشاكل، من أي شوائب، من أي جلد ميت، من أي رؤوس سودا، رؤوس بيضا، بينضّف البشرة جدًا. ده غير إنه كمان بيفتح البشرة بطريقة حلوة أوي. الشوفان المطحون، تمام، أنا باجيبه زي ما هو كده من العطار، شوفان مطحون. عايزة أنتِ تجيبي شوفان صحيح وأنتِ تطحنيه براحتك، المهم إنه يكون ناعم بالشكل ده، تمام. هنا هاضيف عليه معلقة مليانة من الزبادي، والزبادي هنا من الحاجات القوية جدًا في ترطيب البشرة، وكمان مليان فوايد وفيتامينات للبشرة هتفيدها جدًا. ده غير إن الزبادي والحليب بيحتوي على حمض اللاكتيك، فهو اللي بيساعد على تفتيح أي بقع في البشرة. ده غير إن الزبادي كمان مرطب قوي جدًا، فأنا بالنسبة لي الزبادي ده مهم أوي. هاقلب بقى الشوفان كويس أوي مع الزبادي، تمام، بُصّوا لحد أمّا يتحوّل معايا كريم كده. طبعًا هو كريم تقيل بس أنا مش هاخلّيه كده، لسه هنحط فيه بقية الحاجات اللي إحنا عايزينها. هاضيف عليه كمان شعرة بسيطة جدًا من الشبة المطحونة، ربع معلقة مش أكتر من كده. ده فوايده لا يُعلى عليها في شد البشرة وشد التجاعيد وشد الخطوط التعبيرية، كمان بيخلّي البشرة صافية جدًا مهمًا كان بُقع عنيدة عندِك، فالشبة بتساعد على إزالة البُقع وكمان بتمتص الدهون الزيادة. فأنا حطيت كده معلقة صغيرة جدًا من الشبة المطحونة، وده يا جماعة شكل الشبة عشان اللي مش عارفها أهي، بتبقى شبه الأحجار كده الكريستال أهو. أنتِ بقى بتطحنيها في البيت، هي طحنها سهل جدًا، جدًا، إن أنتِ ممكن تجيبيها كده وتطحنيها في البيت، يا إما تجيبيها مطحونة من العطار، براحتك خالص. هي معروفة وبتتباع عند العطار وموجودة عند العطارين عادي جدًا. هاضيف كمان عليها ربع معلقة صغيرة من زيت الزيتون، وزيت الزيتون مفتح وكمان في نفس الوقت مرطب قوي جدًا. كمان زيت الزيتون بيساعد على طراوة الجلد، خصوصًا لو أنتِ عندِك جلدِك شاحب أو مشدود جدًا، فهو من الحاجات الحلوة أوي زيت الزيتون في طراوة الجلد. هادمج. بُصّوا الماسك النهارده خطير وسهل جدًا. أنا كده ده يعتبر خلاص خلص، ما فاضلش معايا إلا آخر فيه مكون، بس مش هاضيفه دلوقتي إلا لمّا يرتاح شوية عشان يبدأ يدّيني الفوايد اللي أنا عايزاها. تعالوا بقى نعمل المؤشر، والمؤشر مش هتلاقي أسهل منه. والمؤشر على فكرة اللي إحنا هنعمله هو اللي هيساعد الوصفة دي، هتفتح البشرة من درجتين ل3 فوري. أنا جِبت طبق تاني، الطبق ده هاضيف فيه معلقتين صغيرين من السكر. أنا هاسهّل عليكم الموضوع بُصّوا يعني هاسهّل عليكم الموضوع والله بأكتر ما يمكن. معلقتين من السكر. طيب أنا لو مش عايزة أستخدم سكر، يُفضّل تستخدمي دقيق الرز الأبيض، تحفة، تحفة، تحفة. أنا ده بالنسبة لي بافضّله، بس أنا حبيت أعمل أسهل حاجة تكون متاحة عند كل الناس وفي كل مطبخ علشان تقدروا تستخدموها بكل سهولة. أضيف كمان عليها معلقة صغيرة من الشوفان، تمام. يبقى أنا حطيت معلقتين سكر على معلقة صغيرة من الشوفان على معلقة صغيرة من القهوة. القهوة من الحاجات اللي بتقضي على تسبغات البشرة. الناس اللي بتعاني من تسبغات شديدة، الناس اللي بتعانوا من أثر بقعة حبوب، أثر بقعة شمس، جربي القهوة تحفة. أنا مش قادرة أقول لك إزاي لحد دلوقتي الناس
ما جربتش القهوه للبشره. وكمان ده غير ان هو بيعمل كل القمر اللي انا قلته، لا ده كمان بيقشر الجلد الخفيف اللي بيبقى بيتراكم على البشره اللي ما بتعرفيش تطلعيه اصلا. فهو بصراحه طبقه بيساعد على ازاله طبقه كبيره جدا من البشره. هنا هضيف معايا معلقه من اي غسول بشره عندي، اي غسول بغسل بيه وشي حطي. لو انت هتعملي الوصفه للجسم ممكن تضيفي شاور جل. انا ضفت غسول البشره عشان انا بستخدم الوصفه دي للوش، حلوه جدا وبتصفي البشره جدا. بصوا خطيره، شايفين قد ايه حلوه. انا هنا بقى هضيف لها اخر حاجه وهي عصره من عصير الليمون. ولو بشرتنا حساسه هنستخدم بدل الليمون اللي هو الفريش اللي هو بيبقى ده، بستخدم بداله بديل الليمون من اي سوبر ماركت. انا ما بحطش ليمون كتير فريش برغم ان انا بشرتي حساسه، بس ما بحطش غير نقطه نقطتين مش هيأثروا معايا. لكن لو انا حطيت نص ليمونه كامله، ربع ليمونه، عايزه اقول لك هيخلوا بشرتك ملتهبه وحاميه جدا على البشره. فانا بالنسبه لي نقطتين، اتنين، تلاته بالكتير في اي ماسك، كمان ما احطوش كده دايركت على البشره. كل اللي انا هعمله بقى ان انا هوريكي القمر. شايفه الجمال؟ شايفه بقى المؤشر شكله عامل ازاي؟ بصوا تحفه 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 من هنا للسنه الجايه. طريقه استخدامه بتبقى ازاي؟ انا بحطه على البشره زي ما انتم شايفين، بفضل اعمل بيه حركات دائريه لمده 5 او 10 دقايق بالكتير. هتلاقي بشرتك بتنضف، هتلاقي بشرتك كده بتبدا تلمع معاكي. هتغسلي وشك اصلا من المؤشر مش هتصدقي نفسك، لانه فعلا بيشيل طبقه كبيره جدا من الجلد الميت، وكمان بيساعد على ازاله التسبغات والبقع. بصوا ده كده شكل المؤشر. انا عايزه اقول لك بصي بسبب الغسول بيخليه كده شبه مطاطي حلو قوي. انت اصلا هتعجبي بالمؤشر ده جدا جدا جدا، وده هيساعد معاكي الوصفه اللي احنا هنعملها دلوقتي لتفتيح البشره. تعالوا بقى نشوف القمر بتاعنا بعد ما هدي شويه. كل اللي انا هعمله ان انا هجيب القمر اللي احنا كنا عاملينه اللي هو الحليب. بصوا بقى الحليب تقل ازاي، بصوا عشان الليمون اللي احنا حاطينه. بصوا تحسيه كده هيبدأ ياخد على شكل الزبادي او الرايب. هاخد منه بقى هنا معلقتين كبار، تمام، معلقتين كبار. وهدمج كل ده. طبعا انت بتحطي السوائل عموما بنحطها تدريجيا، لو احتاجنا تاني بنحط، لو ما احتاجناش خلاص. بصوا شايفين بقى القمر عامل ازاي؟ شايفه شكله خطير، شايفين؟ بصوا تعالوا نجربه مع بعض. بصوا بصوا شايفين عامل ازاي؟ خطير يا جماعه، تحفه جدا. كل اللي انا بعمله ان انا بسيبه على البشره من ربع ساعه لنص ساعه لحد ما يجف معايا تماما. بعد كده بفركه، مش بغسله الاول، لازم افركه الاول عشان احس ان البشره تبقى نظيفه معايا، وفي نفس الوقت يديني النتيجه اللي انا عايزاها ومضمونه. ده غير ان كمان لما بتفركيه بيشيل الشعر الوبري اللي هو الشعر الخفيف اللي في البشره. جربوا وادعوا لي. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. باي باي.